السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برحب بكم أعزائي المشاهدين في كل مكان على كوكب الأرض. احتفلت وكالة ناسا منذ أيام على مرور 25 عاما لإطلاق أول مركبة فضائية تحمل سيارة أو روبوت ليتجول على سطح كوكب المريخ. المركبة مارث باث فايندر انطلقت في مهمة استكشاف لسطح كوكب المريخ في 4 ديسمبر 1996 من قبل وكالة ناسا باستخدام صاروخ دلتا 2. بعد رحلة بين الكواكب دامت 7 أشهر، هبطت البعثة على سطح المريخ في منطقة وادي أريس فاليس في يوم عيد استقلال الولايات المتحدة الأمريكية يوم 4 ديسمبر 1997. وخلال رحلتها صححت المركبة الفضائية مسارها 4 مرات. وعند انتهاء عملية الهبوط بدأ روبوت سيجرنر الذي كانت تحمله المركبة على متنها في التجوال بحرية على سطح كوكب المريخ. وحمل المسبار معه عدة وسائل وأجهزة قياس علمية لدراسة وتحليل الغلاف الجوي للمريخ، وخاصة المناخ والجيولوجيا وتركيبة الصخور. ومارث باث فايندر يدخل في إطار برنامج ديسكفري من وكالة ناسا. وبرنامج ديسكفري هو عبارة عن سلسلة من البعثات الفضائية العلمية التابعة لوكالة ناسا ذات التكلفة المنخفضة والمركزة للغاية التي تستكشف النظام الشمسي. تأسست في عام 1992 لتنفيذ رؤية مدير ناسا آنذاك دانيال غولدن حول بعثات استكشاف الكواكب تحت شعار الأسرع والأفضل والأرخص. في فيديو النهارده هنتعرف على المركبة باث فايندر وإزاي هبطت على الكوكب الأحمر وأسباب تصميمها والمهمة المكلفة بها. بعد كده هنتعرف على بعض المعلومات المختصرة على الكوكب الأحمر والمركبات التي أطلقت بعدها إلى المريخ. بس قبل ما نبدأ ادعمنا باشتراكك في القناة وفعل زر جرس التنبيهات عشان توصلك إشعارات بفيديوهاتنا الجديدة. بالنسبة لرحلة الدخول والنزول والهبوط على سطح كوكب المريخ، يعتبر مختبر الدفع النفاذ JPL هو المسؤول عن هذه المهمة لاستكشاف المريخ، حيث أطلقت المركبة من قاعدة كيب كانفيرال في ولاية فلوريدا بالولايات المتحدة الأمريكية. ودخلت مركبة مارث باث فايندر غلاف المريخ الجوي، وهبطت باستخدام نظام مبتكر يتضمن كبسولة الدخول ومظلة للسرعات فوق الصوتية وصواريخ تعمل بالوقود الصلب وأكياس هوائية كبيرة لتخفيف قوة الاصطدام عند الهبوط. وعندما اقتربت من كوكب المريخ دخلت مارث باث فايندر مباشرة إلى الغلاف الجوي للمريخ في اتجاه تراجعي في مسار زائد الشكل بسرعة 6.1 كيلومتر في الثانية، أي حوالي 21600 كيلومتر في الساعة، باستخدام كبسولة أيروشيل مستمدة من تصميم سبار فايكنج الأصلي. تكونت أيروشيل من طبقة خلفية ودرع حراري مصمم خصيصا لإبطاء المركبة إلى سرعة 360 متر في الثانية، أي 1332 كيلومتر في الساعة، حين جرى نشر المظلة فوق الصوتية لإبطاء سرعة المركبة على غلاف المريخ الجوي الرقيق إلى 68 متر في الثانية. واستخدم الحاسوب الموجود على متن المركبة مقاييس تسارع احتياطية لتحديد توقيت نشر المظلة. بعد 20 ثانية فصل الدرع الحراري باستخدام متفجرات خاصة، وبعد 20 ثانية أخرى فصلت مركبة الهبوط ونزلت من الطبقة الخلفية باستخدام حبل بطول 20 متر. عندما وصل المسبار إلى ارتفاع 1.6 كيلومتر فوق السطح، استخدم الحاسوب رادار المركبة لتحديد ارتفاع وسرعة الهبوط. استخدم الحاسوب هذه المعلومات لتحديد التوقيت الدقيق لعملية الهبوط التي تلت ذلك. وبمجرد أن أصبح المسبار على ارتفاع 355 متر فوق سطح المريخ، نفخت الوسائل الهوائية في أقل من ثانية باستخدام 3 محركات صاروخية تعمل بالوقود الصلب، مبردة تحفيزيا لتعمل كمولدات نفخ غازية. صنعت الوسائل الهوائية من 4 أكياس من الفيكتيران متصلة ومتعددة الطبقات تحيط مركبة الهبوط رباعية السطوع. صممت الوسائل واختيرت للمساعدة على تخفيف قوة الاصطدام ذي الزاوية الحادة عند سرعة 28 متر في الثانية، أي حوالي 100 متر و8 في الساعة. ونظرا لأنها صممت لتحمل تصادم رأسي بسرعة لا تزيد عن 15 متر في الثانية، وقد ركبت 3 صواريخ تعمل بالوقود الصلب فوق مركبة الهبوط على الطبقة الخلفية. أطلقت الصواريخ على ارتفاع 98 متر فوق سطح المريخ. قدر الحاسوب الموجود على المركبة أفضل وقت لإطلاق الصواريخ وقطر الحبل تنخفض سرعة الهبوط إلى نحو 0 متر ثانية على ارتفاع يتراوح بين 15 و 25 متر فوق السطح بعد 2.3 ثانية. بينما كانت الصواريخ قيد التشغيل، قطع المسبار الحبل على ارتفاع 21.5 متر وسقط على السطح. انفصلت الصواريخ وحلقت بعيدا مع الطبقة الخلفية والمظلة. اصطدمت مركبة الهبوط بالسطح بسرعة 14 متر في الثانية وبتباطؤ عادل نحو 18 ضعف تسارع الجاذبية الأرضية. كان الارتداد الأول على ارتفاع 15.7 متر، وقد استمرت المركبة بالارتداد لما لا يقل عن 15 مرة إضافية. اكتملت عملية الدخول والنزول والهبوط بالكامل خلال 4 دقائق، وبمجرد توقف المسبار عن التدحرج فرغت الوسائل الهوائية وانكمشت نحو مركبة الهبوط باستخدام 4 روافع مثبتة على بتلات المركبة. صمم المسبار لينتصب من أي اتجاه أولي، وقد حرك نفسه قليلا نحو الجانب الأيمن على البتلة القاعدية. بعد 74 دقيقة من الهبوط نشرت البتلات بالإضافة للمركبة المتجولة سيجرنر والألواح الشمسية المرافقة في الداخل. هبط المسبار ليلا في الساعة 2:56 دقيقة و55 ثانية بالتوقيت الشمسي المحلي للمريخ، الساعة 16:56 دقيقة و55 ثانية بالتوقيت العالمي المنصف في 4 يوليو 1997. كان على المسبار الانتظار حتى شروق الشمس لإرسال إشاراته وصوره الرقمية الأولى إلى الأرض. وخلال اليوم المريخ الأول التقط المسبار صورا وأجرى بعض قياسات الأرصاد الجوية، وبمجرد وصول البيانات
أدرك المهندسون أن أحد الوسائد الهوائية لم ينكمش تماما، وقد يمثل مشكلة أمام نشر منحدر هبوط للروبوت. لحل المشكلة أرسلوا أمرا إلى المنصبات لرفع إحدى فتيلاته وسحب الوسادة مرة أخرى لتصليحها، وكان الإجراء ناجحا. وفي اليوم المريخ الثاني نشرت المركبة سوجنر المتجولة، وسميت بهذا الاسم تكريما للمناضلة من أصل أفريقي سوجنر ثروت، وهي راعية لحقوق المرأة ومؤيدة بشدة لإبطال الرق في القرن التاسع عشر بأمريكا. تم التقاط الصور والتجارب التي قامت بها المركبة والروبوت الخاص بها حتى 27 سبتمبر 1997، عندما فقدت الاتصالات بها لأسباب غير معروفة، وقد عملت لمدة 84 يوم، أي 12 مرة أطول من العمر المصمم له وهو 7 أيام. أنهت فيها تحليلات في الصخور والتربة في المنطقة المحيطة بمكان الهبوط. أما عن أهداف إطلاق المركبة التي وضعتها وكالة ناسا: رقم 1، إثبات أن تطوير المركبات الفضائية باستراتيجية الأسرع والأفضل والأرخص ممكنة، 3 سنوات من التصميم وبتكلفة 150 مليون دولار. رقم 2، إثبات أنه من الممكن أن ترسل شحنة من الأجهزة العلمية المتطورة إلى كوكب آخر مع نظام بسيط وبخمس تكلفة مهمة فايكنج. وعلى سبيل المقارنة كلفت مهمات فايكنج 935 مليون دولار في عام 1974 و3.5 مليار دولار في عام 1997. رقم 3، للبرهان على التزام وكالة ناسا باستراتيجية التكلفة المنخفضة لاستكشاف الكواكب بانتهاء المهمة بمجموع نفقات بلغ 280 مليون دولار. أما عن الأهداف العلمية للمهمة: إنشاء مورفولوجيا لسطح المريخ بإجراء القياسات في الموقع. أجرت باث فايندر التجارب المختلفة على تربة المريخ باستخدام 3 أجهزة علمية. الروبوت يحتوي على كاميرا ستوديو مثبتة على السريع اسمها Imager 4 Mars Pathfinder IMP. باقة الآثار الجوية Atmospheric Structure. أما الجهاز الثالث فهو Instrument Meteorology Package الذي يعمل بمثابة محطة الآثار الجوية للمريخ، يتكفل بجميع البيانات عن الرياح والضغط الجوي ودرجة الحرارة. ولو اتكلمنا في نبذة مختصرة عن كوكب المريخ أو الكوكب الأحمر، هو الكوكب الرابع من حيث البعد عن الشمس في النظام الشمسي، وهو الجانب الخارجي للأرض، ويصنف كوكبا صخريا من مجموعة الكواكب الأرضية الشبيهة بالأرض. أما اسمه بالعربية فهو مشتق من كلمة أمرخ أي صاحب البقعة الحمراء. وأما لقب الكوكب الأحمر فسبب لون الكوكب المائل إلى الحمرة أو الاحمرار بفعل نسبة غبار أكسيد الحديد الثلاثي العالية على سطحه وفي جوه. يبلغ قطر المريخ حوالي 6792 كيلومتر، وهو بذلك مساوي لنصف قطر الأرض، وثاني أصغر كواكب النظام الشمسي بعد عطارد. تقدر مساحته بربع مساحة الأرض. يدور المريخ حول الشمس في مدار يبعد عنها بمقدار 228 مليون كيلومتر تقريبا، أي 1.5 مرة من المسافة الفاصلة بين مدار الأرض والشمس. يغطي الحوض القطبي الشمالي الأملس نصف الكرة الشمالي تقريبا 40% من الكوكب، وقد يكون له تأثير كبير على الكوكب. وللمريخ قمران، يسمى الأول ديموس أي الرعب باللغة اليونانية، والثاني فيبوس أي الخوف، وهما صغيران وغير منتظم الشكل. تبلغ درجة حرارة السطح العليا 27 درجة مئوية والصغرى سالب 133 درجة مئوية. ويتكون الغلاف الجوي للمريخ من ثاني أكسيد الكربون والنيتروجين والأرغون وبخار الماء وغازات أخرى. الأيام والفصول السنوية مماثلة للفصول الموجودة في الأرض، لأن فترة الدوران وإمالة محور الدوران متشابهتان للغاية. يعتقد العلماء أن كوكب المريخ يحتوي على الماء قبل 3.8 مليار سنة، مما يجعل فرضية وجود حياة عليه متداولة نظريا على الأقل. به جبال أعلى من مثيلاتها الأرضية وديان ممتدة، وبه أكبر بركان في المجموعة الشمسية يطلق عليه اسم أولمبس مونز تيمونا بجبل الأولمب. كما يوجد وادي مارينار والذي يعتبر أحد أكبر الأخاديد في المجموعة الشمسية. ويستضيف المريخ حاليا 8 مركبات فضائية لا تزال تعمل، 6 منها في مدار حول الكوكب تتبع المدار الغازي للكوكب، واثنتين على سطح الكوكب، حيث هناك تحقيقات مستمرة في إمكانيات الحياة على المريخ. وتشير النتائج العلمية لأن المريخ كان في وقت ما في الماضي دافئا ورطبا مع وجود الماء في حالته السائلة والغلاف الجوي أكثر سمكا. ولا تزال الأسئلة التي تشغل العلماء حتى يومنا هذا هي سبب ضعف الغلاف الجوي للمريخ وكمية المياه الجارية على السطح، وما إذا كانت الظروف الصالحة للسكن موجودة. أثبتت مركبة الباث فايندر شهرتها في ذاكرة الجمهور لدرجة أنها مثلت نقطة تحول حاسمة في فيلم المريخ عام 2015، وهو فيلم من إنتاج هوليوود روجت له وكالة ناسا، واستند إلى رواية أندي وير عن رائد فضائي يشق طريقه منفردا على الكوكب الأحمر. وكانت تجربة مركبة الباث فايندر خطوة مهمة في استكشاف المريخ، لأنه تم تصميمه في الأصل كاختبار تكنولوجي لمحاولة التحقق مما إذا كان من الممكن إرسال وحدة هبوط إلى الكوكب الأحمر بأدوات متنوعة، وما إذا كان من الممكن وضع روبوت آلي على سطح الكوكب الأحمر. بالإضافة إلى ذلك كانت مهمة مارث باثفيندر بمثابة اختبار للعديد من التقنيات التي تم نقلها إلى تربة المريخ، مثل نظام الهبوط القائم على الوسادة الهوائية التي تحدثنا عنها بالفعل، أو نظام تجنب العوائق الأوتوماتيكي والذي تم استخدامه لسنوات في وقت لاحق في استكشاف المريخ. لم تحقق مهمة مارث باث فايندر النجاح في جميع أهدافها فحسب،
بل ساهمت أيضا في قدر كبير من البيانات حول كوكب المريخ، وأرسلت ما يقرب من 2.3 مليار بايت من الداتا، وأكثر من 16500 صورة من مسبار الفضاء، و550 صورة من المركبة الروبوت سيجنور. وحصل أيضا على تحليل أكثر من 15 مادة كيميائية موجودة في صخور وتربة المريخ، بالإضافة إلى معلومات الأرصاد الجوية المختلفة حول الكوكب. يمكن لعلماء العصر الحديث تحليلها لاكتساب رؤى جديدة حول تاريخ الكوكب الأحمر. وتعد المركبة الفضائية مارث باث فايندر ثورة في تقنية استكشاف المريخ، حيث استمر إنتاج المركبات الفضائية وإطلاقها للمريخ مثل مركبات كوريوسيتي وبيرسيفيرانس، ودي هنبقى نعمل عليها فيديو جديد إن شاء الله. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو اللي كان الغرض منه ومن فيديو مكونات تلسكوب جيمس ويب التعرف على التقدم العلمي والتكنولوجي التي وصلت إليه هي صناعة صواريخ الإطلاق والمركبات الفضائية والتلسكوبات. وسؤالي ليكم هو: إزاي وصلوا كل هذا العلم والتقدم والتكنولوجيا؟ وإمتى وإزاي إحنا نقدر نحصلهم ونعمل زيهم؟ يا ريت تشاركونا بآرائكم واقتراحاتكم في الموضوع ده. وفي النهاية بفكرك بالاشتراك في القناة وتشوف الفيديوهات القديمة وتبص على المصادر، وإن أعجبك الفيديو اعمل لايك وشير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.